الله يرحم لكم الوالدين. شوفوا معايا خوتي هذا الفيديو قطع لي قلبي. شوفوا معايا خوتي وراني جاي. والله ما عرفت لا نضحك ولا نبكي، نقسم لكم بالله. يا حبيبي علاش راك تبكي؟ علاش تبغي بلادك؟ تبغي بلادك بكي عليها. مين تسمع في الاخبار تاع اسبانيا وتاع اوروبا يهضروا لك باللي 5000 حراق دخل اسبانيا في نهار، نهار تشوف في الاخبار وكاع تاع اسبانيا، تشوف في الجثث تاع ولاد بلادك، النساء بنات بلادك، الاطفال تاع ولاد بلادك البزوز. كي تسمع هاد الصراحة، كي تشوف في بلادك، تشوف الناس راهم يدو ال pneu تاع l'auto يدوه لل cordonnier باش يخيطوه، تما تبكي، تما تبكي. مين تشوف وتشوف وتشوف هاد الصوالح اللي تشوف فيهم نتايا في البلاد، تما تجي عليك كي تبكي. ابكي مين تشوف الاورو 100 اورو راه يدير 27 28 في البلاد، تماك وين تبكي؟ تبكي لي انا على ولد زيدان، تبكي لي على ولد زيدان. زيدان، زيدان وين معروف زيدان وليتو تفتخروا به؟ زيدان اللي كان يلعب بالفريق الفرنسي اللي راهم داير لكم الجماجم تاعكم في فرنسا تاع الشهداء اللي ماتوا وخلاو لكم ديك الامانة موراكم، الجماجم تاعهم مازالهم في فرنسا. على الاقل كون جا فيكم حب الوطن، على الاقل راكم جالية كبيرة في فرنسا، على الاقل خرجوا جيبوا حق الشهداء، على الاقل ندوهم ندفنوهم في ارضهم، ندفنوهم في ارضهم، في ارضهم، ونصلوا عليهم. على الاقل كون جات فيكم شوية رجوله، راكم جالية كبيرة في فرنسا. نتوما تبغوا الوطن تاعكم، نتوما تحبوا الوطن تاعكم، دخلوكم حب الوطن في الرياضة، ولو يجيبوكم لاعبين و des sportifs من خارج الوطن، ما كبروا معكم في البلاد، ما داروا معكم والو في البلاد، وما عايشينش كاع عيشتكم. كي حل الثقة تاع الدار يشوف غير الخضوريه والويدان وال lac والشعب نقي. انت عايش في وسط البورسات زرقين حمرين طايرين في السماء وكاع حالتك حاله، التراب طيح شوية تاع نورك غارق، ما تقدرش ولادك يروحوا يقروا. one two three viva l'Algérie. باش هذيك الفرفاره، هذيك الفرفاره اللي ربي دايرها لكم ومدخلينها لنا في الحب الوطن، الله يجعل ربي يا ربي ان شاء الله يعطيكم هكا حاجة هكا تاع وعي، هكا تدخل لكم في ريسانكم، هكا راكم خالعيني يا ولد عمي. عندكم حب وطن bizarre مازال ما شفتهش انا حب الوطن تاعكم.